سائقنا بلا زحمة عليك، اطبق يمه بالرقي، خلينا ناخذ لنا رقيه. انت صدق تحكي يا معود؟ وقت رقي هسه؟ الناس تتاخر، عندنا التزامات اخي ودوام، ما يصير. بيك شنو النحاسه؟ مو نحاسه، اقل الذوق من عندك اخي، لا ما يصير. شكو؟ اخوي صدق كذب، ترى انت مو وحدك بالكي، ناس عندها همينه شغل ودوام، ما يصير. يا ايش بيكم؟ شنو النعاسه؟ ايش بيكم قبيتوا علي؟ هي بعدين رقيه صغيرة ناخذها، مو كبيرة، لعبك كبيرة. رقيه صغيرة هي. يعني اذا كبيرة تاخذ وقت هواي، واذا صغيرة تاخذ وقت اي، وداعتك 5 دقائق من صدق كذبت. سائقنا بلا زحمة عليك، بلكي تطبق يا بدا. وين؟ تقول يا الله، تقول يا الله، ناخذ لنا رقيه. استغفر الله. هسه بس خلينا ننزل، اني انزل اجيب لكم رقيه واصعد، ما اتاخر ان شاء الله، ما اتاخر. اطبق سايقنا، اطبق. وين طبقت يا ما شنو هذا؟ استغفر الله. يعني ما شايف واحد هيك قليل ذوق مثل هذا الولد. يا معاش نحكي شو نقول؟ يعني هسه منزلنا بنص النفقة حر. عبالك السيارة مالته ما تخلفوه. هسه وين صار؟ يا معود، يلا يا معود. ها بعد شنو؟ سد الباب، سد الباب من يمك بلا زحمة. ها خو ما تاخرت عليكم، شلون رقيه؟ بابا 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 اويلي. لا ما تاخرت، بس يعني هو شنو يعني هو تموت غير تموت. هو احنا بصراحة احنا ما عندنا شيء، يعني ما عندنا لا دوام ولا التزامات، بس شنو احنا ما خليناك تطبق هنا، يعني هذا بالرق يقولون عليه الرق ماله فطير. هذا ايه والله والدي. هذا فطير.